مرحبا أصدقائي، مازال مكملين مع بعضياتنا في الموديول ديال الماناجمنت سيمستر 2. واليوم من بعد ما شفنا لونتربريز من واحد النظرة تقليدية كأنها واحد الوحدة للإنتاج وتوزيع الثروة على الناس المشاركين في هذه الثروة، وشرحنا داكشي في الفيديو اللي فات. اليوم غنشوفو لونتربريز كوم ان سونتر دو ديسيزيون. دونك لونتربريز هو واحد المركز اللي كتخاد فيه القرارات، اللي كنتاخدو فيه القرارات. Donc, quelle que soit l'importance des actions et des moyens que l'entreprise doit entreprendre pour atteindre ses objectifs, simple affectation de personnel ou l'établissement d'un programme de production ou une action de regroupement avec d'autres firmes. Donc, كيف ما بغات تكون الأهمية ديال الأعمال والأنشطة اللي كتقوم بها l'entreprise والوسائل اللي عند l'entreprise كتخدم بها باش كتحقق الأهداف ديالها، بحال مثلا انها كتعطي واحد الدور لواحد السيد، لواحد السيد خدام عندها، او لانها كتصنع واحد البرنامج ديال الانتاج، او لانها كدير واحد العمليه ديال الاندماج مع شركات اخرى وديال الاتحاد مع شركات اخرى. هذه كلها من الاعمال ومن الوسائل اللي كتقوم بها لونتربريز باش تحقق الاهداف ديالها الاقتصاديه والبقاء ديالها الى غير ذلك، وتضمن النمو والاستمراريه ديالها. دونك il est amené à prendre des décisions. دونك لونتربريز باش غدير هادشي كامل هي مفروض عليها انها خصها تاخد قرارات. لونتربريز دائما كتاخد قرارات. دونك une décision est le choix réalisé à un moment donné dans un contexte précis en tenant compte des contraintes et des objectifs à atteindre. دونك شنو هو لو شوا او الاختيار؟ دونك القرار او لا ديسيزيون هو واحد الاختيار اللي كديرو المقاوله ولا الماناجر في واحد اللحظه معينه في واحد السياق معين، وطبعا كياخد في عين الاعتبار دوك التحديات اللي غتواجهوه، دوك المشاكل اللي خصو يتجاوز والاهداف اللي غادي يحقق. اذا عندي مشاكل وعندي تحديات وعندي اهداف وانا في واحد السياق، انا خصني ناخد واحد القرار، خصني ندير واحد الاختيار سليم باش نحقق اهداف. دونك سولون رايمون برينمان. دونك سي ديسيزيون، دونك لي ديسيزيون في لونتربريز غنشوفو ثلاثه ديال الانواع. كاين لي ديسيزيون اللي كيكونوا الفوق عند التوب ماناجمنت، الناس اللي في الفوق في الهرم ديال لونتربريز في القمه. كاينين لي ديسيزيون اللي كيكونوا الوسط بين وبين، وكاين لي ديسيزيون اللي كيكونوا لتحت، يعني عند دوك العمال البسطاء. دونك ces décisions concernent chacun des membres de l'organisation situés à divers niveaux hiérarchiques. دونك هاد القرارات اللي كيتخادوا داخل المقاولة كتكون عندها علاقة بالمستوى ديال كتختلف باختلاف يعني التسلسل الهرمي داخل المقاولة. دونك لا كلاسيفيكاسيون لا بلي كوني اي سيل ديغور انسوف. دونك الترتيب المشهور والمعروف ديال هاد لي ديسيزيون هو الترتيب ديال واحد الباحث، واحد ليكونوميست سميتو ايغور انسوف، كي ديستانغ 3 كاتيجوري دو ديسيزيون. دونك هاد ايغور انسوف كيفرق لنا ما بين ثلاثه الانواع ديال القرارات اللي يمكن يتاخدهم الماناجر داخل واحد المقاوله واللي كيتخادوا داخل المقاوله. كاينين عندنا لي ديسيزيون استراتيجيك، هادو هما الاولين لي ديسيزيون استراتيجيك. لي ديسيزيون استراتيجيك هما هادوك القرارات الاستراتيجيه اللي كتكون نابعه من التوجهات الكبرى ديال المقاوله. دونك هاد لي ديسيزيون استراتيجيك كي اونغاج ا موين تيرم اي ا لون تيرم. يعني ملي كنهضروا على واحد لا ديسيزيون استراتيجيك كنهضروا على المدى البعيد وعلى واحد يعني كنشوفوا المستقبل ورؤيه مستقبليه اللي كتشوف اللي كتستشرف المستقبل وكتستابق واحد السنوات. Donc, par ces décisions, l'entreprise choisit ses objectifs de développement et ses orientations stratégiques. Donc, l'entreprise, ملي كتاخد هاد القرارات الاستراتيجية، هاد لي ديسيزيون استراتيجيك، فالونتربريز كتشوف شنو هما الأهداف ديال التطور ديالها وديال النمو ديالها وديال البقاء ديالها والتوجهات الكبرى ديال لونتربريز. بحال مثلا استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون، مثلا لونتربريز كانت خدامة مثلا في لي سمارت فون، في لي تيليفون بورطابل، فغتقرر لونتربريز انها تنوع من الانشطه ديالها وتدخل حتى للمجال ديال التلفازات والمجال ديال الثلاجات والمجال ديال الالكتروميناجي. دونك هذه سي اون استراتيجي اللي هي كتكون على لو لون تيرم. دونك هذا القرار هذا ماشي قرار سهل.
Donc c'est une décision stratégique. Stratégie de croissance interne يعني النمو الداخلي. مثلا l'entreprise مثلا كتصاوب كتبيع الحليب مثلا، فغتقرر هاد l'entreprise هادي ان عندها واحد المصنع اللي المساحة ديالو كتبلغ مثلا 1000 هكتار. فغتقرر المقاولة مثلا انها تبني واحد المصنع حدا هاد المصنع اللي كتبني هي، غتزيد توسع بحيث ان الحجم ديال المصنع غيولي مثلا 2000 هكتار، او لا غادا تزيد تبني واحد المصنع كبير ملاصق مع المصنع ديالها. دونك هادي يعني كدناها كتنمو وكدير واحد الكرواسونس. دونك هاد القرار هاد الانفستيسمون هذا ماشي ساهل. هادي سي اون ديسيزيون استراتيجيك لان عندها علاقه بالنمو ديال لونتربريز. Donc ces décisions sont confiées à la direction générale et au management supérieur. Donc هاد القرارات هاد لي ديسيزيون استراتيجيك هي كتكون قرارات راجعة للإدارة العامة وراجعة لهادوك المسيرين اللي كيكونوا الفوق، الناس الكبار لي ماناجمنت وماناجمنت سيبيريور او لا سكون ابل لو توب ماناجمنت. لو توب ماناجمنت فين كيكون البي دي جي رئيس مجلس الإدارة ولي زاسوسيي ولي جيستيونير الكبار. دونك هادو لي ديسيزيون استراتيجيك قلنا كيكونوا على لو لون تيرم. وهاد لي ديسيزيون استراتيجيك ملي كناخدوهم ما كنبقاوش نقدروا نرجعوا عليهم، يعني كيكون واحد القرار استراتيجي لا رجعة فيه. كاينين لي ديسيزيون ادمينستراتيف او تاكتيك، يعني القرارات الاداريه او التكتيكيه. هاد القرارات هادي كتكون بيني وبين، يعني كيكونوا بعض الاطر اللي كياخدوا بحال هاد القرارات داخل المقاوله اللي كيتسمى تاكتيك. دون لي زيفي اباريس ا كور تيرم. Donc ces décisions portent sur les moyens à mettre en œuvre en répartissant les tâches et l'autorité. دونك هاد لي ديسيزيون هي بعض القرارات اللي ما كتكونش عندها واحد المدى بعيد بحال لي ديسيزيون استراتيجيك، وكتكون اشنو كتعتمد على الوسائل اللي غادي نستعملوهم باش اننا كنوزعوا المهام والسلطه. دونك اكيزيسيون دي ريسورس، اورغانيزاسيون دو ترافاي، سيليكسيون دان فورنيسور. يعني بحال هاد لي ديسيزيون تاكتيك. دونك في ليكزامان الا قال لك مثلا خديت واحد الماتيريال دو ترونسبور، خديت واحد الماشين دو برودكسيون، بدلت واحد الحاجه في التنظيم ديال الخدمه، بدلت واحد الممول بحال مثلا انا كناخد كنشري لومبالاج من عند واحد الشركه اللي كتبيع ليا لومبالاج. مثلا ارتأيت انني خصني نبدل هذا الممول اللي كيبيع ليا لومبالاج ونمشي نولي نشري لومبالاج ديالي اللي كنغلف به البرودوي ديالي من عند الممول اخر. دونك هذه سي اون ديسيزيون ادمينستراتيف و تاكتيك. دونك ces décisions sont du ressort des directions fonctionnelles et opérationnelles. Donc كاين عندي لي ديريكسيون اوبيراسيونيل ولي ديريكسيون فونكسيونيل. لي ديريكسيون فونكسيونيل هما الادارات اللي عندهم علاقه بالوظائف. كاين الاداره ديال الماركتينغ، كاين الاداره ديال الكوميرس، الاداره ديال الانتاج. ولي ديريكسيون اوبيراسيونيل هما المديرين اللي كيكونوا عندهم علاقه بواحد التسلسل هرمي بواحد الجهه، يعني كاين واحد لتحت واحد فوق منه واحد فوق منه كيكون اوبيراسيونيل وكيكون دائم. اما دوك لي ديريكسيون فونكسيونيل يقدروا ما يكونوش دائمين، فهما كيكونوا سو فورم دي زيكيب اللي عندهم الخبره في واحد المجال. دونك هادو قرارات اللي كتكون في لا لين هيرارشيك، وكيكونوا دي ماناجر انترميديير ما بين لو توب ماناجمنت و لو سونتر اوبيراسيونيل. لو سونتر اوبيراسيونيل على حساب التقسيم ديال المينزبرغ. دونك لا ديسيزيون اوبيراسيونيل يعني القرارات العمليه اللي كتكون بشكل يومي الاعتياديه الروتينيه، qui sont des décisions de gestion courante ou de très court terme. يعني هاد لي ديسيزيون اوبيراسيونيل هي قرارات اللي كتكون ديال التسيير والتدبير اليومي، يعني قرار التأثير ديالو كيكون على مدة نهار، يومين، 3 ايام. يعني des décisions d'exploitation qui concernent la vie courante de l'entreprise. يعني هاد لي ديسيزيون هادو هما دي ديسيزيون ديال لا في كورونت. يعني لونتربريز مثلا غتشري دي ستيلوات، غتشري دي فوتر، ديسيزيون يعني باش نديو السلعه في الترونسبور. يعني هادو سو سون دي ديسيزيون ديال الحياه اليوميه ديال لونتربريز. peu de risques et les erreurs peuvent être corrigées. يعني مثلا واخا نخطأ
هاد لي ديسيزيون اوبيراسيونيل ماشي بحال لي ديسيزيون استراتيجيك. لي ديسيزيون استراتيجيك خطر بزاف لانهم يعني التوجه والنمو ديال لونتربريز. يعني فاش كناخذ واحد القرار استراتيجي انا ما كنبقاش نرجع للور، يعني خصني نمخمخ مزيان ونفكر قبل ما ناخذ هذاك القرار الاستراتيجي. دونك اللي كياخذ هاد لي ديسيزيون استراتيجيك هما الفوق التوب ماناجمنت. اما هادوك اللي في التحت اللي كيديروا اللي غير كيطبقوا هذيك الافكار اللي جاوا بها الناس اللي الفوق، هادوك كياخدوا بعض القرارات اللي هي سامبل. واخا يخطأ في القرار ديالو ما كيكونش واحد التأثير كبير، ممكن يصححوا هذاك، يصحح داك الخطأ ديالو، يخطأ ويصحح الخطأ. بحالاش بحال الاشا دو فورنيتور دو بيرو، ديستريبيسيون دو لا بي دي سالاري. بحال مثلا انا شريت واحد ستيلوات باش نحطهم في البيروات يكتبوا بهم الموظفين. مثلا خديت واحد الماركه اللي عيانه ما كتكتبش مزيان. دونك هادي سيت اون ديسيزيون خاطئه مثلا، ماشي مشكل ممكن نصححها. الغد نصيفط واحد الكوموند جديده باش ناخد ستيلوات من عند شركه اخرى اللي كتكتب مزيان. داكوغ. Donc ces décisions sont confiées au chef de service, aux agents de maîtrise et au chef d'atelier. يعني هنا هاد لي ديسيزيون ديال الاوبيراسيونيل كيكونوا قراب اكثر من البرودكسيون، قراب اكثر من لي زوفغيي ومن العمال اللي لتحت اللي في لو سونتر اوبيراسيونيل. يعني بحال الشيف ديال واحد لاتوليي، ولا رئيس واحد المصلحة، ولا واحد السيد اللي مكلف بواحد ليكيب كي ماناجيهم. داكوغ. دونك لي ديسيزيون استراتيجيك كديرها الاداره العامه ولا التوب ماناجمنت، هذوك الرئيس ديال الشركه والباترون هما اللي كياخدوا هاد القرارات، كيكونوا على لو لون تيرم ما لا رجعه فيهم. هاد لي ديسيزيون ادمينستراتيف ولا تاكتيك كيكونوا في واحد المده مويه، يعني قصيره. يعني بحال لا سيليكسيون ديال لي ريسورس، لورغانيزاسيون ديال الترافاي، نبدل واحد الفورنيسور. دونك تا هما عندهم كيكونوا بين وبين. وكاين لي ديسيزيون اوبيراسيونيل اللي هما دي ديسيزيون اللي عندهم علاقه بالحياه اليوميه ديال لونتربريز، بحال الاشا ديال الفورنيتور دو بيرو اكسيتيرا، واللي واخا يكون فيهم شي خطا ممكن يتصحوا. Donc cependant, les différentes fonctions de l'entreprise nécessitent une coordination pour que toutes les actions convergent vers la réalisation des objectifs fixés. Donc, هاد لي فونكسيون ديال لونتربريز، الوظائف اللي كاينه في لونتربريز، خاص يكون واحد التنسيق بيناتهم باش كاع هذيك القرارات اللي كتدخل داخل المقاولة تمشي في واحد الاتجاه واحد اللي هو التحقيق ديال الاهداف ديال لونتربريز. يعني ما يمكنش لا فونكسيون برودكسيون تاخد واحد القرار اللي هو متناقض مع لا فونكسيون كوميرسيال، او لا فونكسيون ابروفيزيونمون تاخد واحد القرار اللي كيتناقض مع الفونت. لا، خاص كاع الوظائف والمصالح والاقسام داخل المقاولة يكونوا ياخدوا قرارات اللي فاهمين مع بعضياتهم، شي كيكمل شي. وبالتالي باش نحققوا الهدف المشترك ديالنا ديال لونتربريز ونحققوا الربح والنمو الى غير ذلك. En outre, quelle que soit la stratégie arrêtée, l'entreprise doit s'adapter continuellement à l'évolution de son environnement et prendre les décisions d'adaptation nécessaires pour atteindre ses objectifs. Ces impératifs et de flexibilité conditionnent en grande partie l'efficience et la pérennité de l'entreprise. Donc, l'entreprise دائما خاصها تكيف مع التغيرات المحيطة بها، خاصها تمشي مع لي بوزوان ديال لي كليان ديالها، خاصها تمشي مع التغيرات ديال السوق، خاصها حتى هي تمشي مع على حساب لي كونكيرون اللي كيكونوا معاها في السوق، حتى هي خاصها دير بحالهم. يعني لونتربريز خاصها تكون فليكسيبل ومرنه. دونك القرارات ديالها تا هما خاصهم يكونوا فليكسيبل، ماشي غتجي واحد القرار ديال طالت معزل نعزت معزل. لا، باغفوا كاينين شي حوايج كيتفرضوا عليك في الخدمه، كاينين شي امور طارئه كتوقع، كاينين شي حوايج كيخرجوا لك من الجنب. دونك هنا ضروري انك باش تحقق الاهداف ديالك تكون عندك واحد الليونه واحد المرونه، وتكون فليكسيبل في اتخاذ القرار ديالك، باش ان لونتربريز تقدر تضمن ماشي نتا مثلا السوق تبدلت فيه شي حوايج والامور زادت لقدام ولاو دي تكنولوجي جداد وانت باقي كتعطي قرارات قديمه، باقي كتخدم بواحد الطريقه قديمه، باقي قديم. فهنا كتحكم على لونتربريز ديالك بالانقراض. دونك خاصك تكون متجدد وتكون كول وتكون منفتح باش تاخد دي ديسيزيون اللي مزيانين.
Donc le nombre de centres de décision varie en fonction de la taille de l'entreprise. Dans les grandes entreprises, personne par manque de temps et de compétences ne peut prendre seule la totalité des décisions en égard à la multiplicité des centres de décision. دونك هذوك المراكز اتخاذ القرار داخل المقاولة، العدد ديالهم كيكون راهين بالعدد والحجم ديال الأقسام وديال الشركة. ملي غتكون واحد الشركة مثلا صغيرة، بحال مثلا واحد المحل ديال النجارة ولا واحد الحانوت، كتلقى اللي كياخد لي ديسيزيون هو من الحانوت ولا داك النجار مخدم معاه واحد جوج حريفية، وهو اللي كياخد لي ديسيزيون كاملين، هو اللي كيشري السلعة، هو اللي كيتعامل مع الكليان. لونتربريز حيت غير صغيرة على قد الحال. دابا ملي غتولي عندنا واحد لونتربريز كبيرة، ما يمكنش واحد يشد الخدمة كاملة ويبقى ياخد هو القرارات كلهم، يعني داكشي غيكون صعيب عليه. Donc, par conséquent, chaque responsable hiérarchique doit déléguer une partie de son pouvoir de décision. Donc, هنا في هذوك الشركات الكبار كيكون عندي واحد التسلسل هرمي، كيكون شاف كبير تحت منه بزاف ديال الشيفان، وكل شاف تاني تحت منه بزاف ديال الادارات وديال الشيفان اكسيتيرا. كاين واحد التنظيم، وهذاك الشاف الكبير ما يمكنش ياخد القرارات كلها بوحدو، ويكون داكشي كلشي مركز عليه. دونك ما غيقدرش، غتكون عنده الخدمه بزاف وما يقدرش ياخد القرارات مزيانه. فواحد الجزء من ديك القرارات كينتدب واحد الشخص اللي هو تحت منه، وكي ديليغي ليه، كيقول ليه ها انت نوب عليا في هاد القرارات، خذ هاد القرارات في بلاصتي باش انا نتفرغ لقرارات اخرى اهم باش الخدمه تمشي مزيان. D'accord? Le management de l'entreprise est finalement le résultat d'une multitude de décisions prises par les différents délégataires de l'autorité et aux divers niveaux de hiérarchie. Donc, التدبير والتسيير والتنظيم ديال واحد المقاولة فهو راهين ونتيجة ديال واحد العدة قرارات كتخاد يوميا، وما كياخدهاش غير شخص واحد داخل المقاولة. كتلقى بزاف ديال لي شاف، بزاف ديال لي ديريكتور، بزاف ديال المسؤولين داخل الشركة. كل واحد كياخد قرار على حساب داكشي اللي كيفهم فيه وعلى حساب ديك ليكيب اللي تحت منه. وطبعا قلنا كاين واحد الكورديناسيون ما بين الناس، اللي ما كاينش شي واحد عنده واحد السيرفيس داخل الشركة وكياخد القرارات غير بوحدو. لا، كتكون واحد الكومونيكاسيون مع لي شاف الاخرين ومع لي ريسبونسابل الاخرين باش كيكون واحد التنسيق وكتكون الخدمة متقونة. دونك هنا كيكون عندي هاد الناس، كيكون واحد الشاف اللي كينوبوا عليه شيفان اخرين، وواحد السيد اللي كيعطي الحق وكيعطي السلطه لواحد. بحال مثلا انا مدير ديال المبيعات، كنجي عند واحد السيد مسؤول وكنقول ليه ها انت دير سني هاد لي كونطرا في بلاصتي، دير هاد القضيه في بلاصتي، يعني كنديليغي ليه واحد البوفوار. دونك بحكا كيتخاد القرار داخل لونتربريز. دونك ميزامي، باش ان لونتربريز تمشي خصها تاخد دي ديسيزيون، وباش تاخد دي ديسيزيون خصها تكون فليكسيبل مع المحيط ديالها اللي هو كيتغير بزاف. ولونتربريز بارفوا كتحتاج انها ما يكونش عندها غير مركز واحد لاتخاذ القرار، هو مثلا داك الباترون هو اللي مركز عليه كل شيء. لا، كيكون داكشي مفرق. كل لونتربريز كتكون مقسمه لدي سيرفيس، وكل سيرفيس كتلقى فيه واحد شيف دو سيرفيس ولا واحد ديريكتور كياخد دي ديسيزيون بالنيابه على داك الباترون الكبير. وهذوك لي شاف تا هما كينتدبوا وحدين تحت منهم، كياخدوا جزء من المسؤوليه. بالتالي داك القرارات اللي كتخاد كتفرق على كاع الناس باش لونتربريز تحقق لي زوبجيكتيف ديالها. دونك ميزامي، كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو هادي. تابوناو لاشين وبارطاجيو هاد لي فيديو مع لي زامي ديالكم. بالتوفيق والى اللقاء.